السلام عليكم. غانو هادي اللي عيطي لي على ال pompe à eau درك تاع سايل، هاي وحده في يدي، شو كيفاه الريشة تاعها. هادي كانت ما تدورش الماء، عندها ديريتا اللي من الفوق سخونة وديريتا باردة تاع السايل كيما الطوموبيل تاعك نتايا، بعد la même chose. Donc هادي الريشات راحوا لي يدوروا الماء، تبقى ديما الطوموبيل سخونة و ventilateur ما يحبسش.